السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله يا رب العالمين. سبحان ملك القدوس، سبحان ملك المعبود، سبحان ملك الموجود، سبحان ملك الحي الذي لا ينام ولا يموت ولا يفوت أبدا. سبحان قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه. وأفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله الموجود، لا إله إلا الله المعبود، لا إله إلا الله الباقي، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا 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 إله إلا الله، إله إلا الله، لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله لا نعبد إلا الله، لا إله إلا الله بحق في الوجود إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها وفيها نبعث إن شاء الله تعالى برحمة الله وكرامه من الآمنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم إلى حضرة النبي المصطفى نبي المرضى الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام أجمعين، خصوصا جماعة مسجد صلة الرحم ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم يا مولانا يا معبود يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله عن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا أرحم الراحمين يا مجيب السائلين استجب دعاءنا آمين الحمد لله رب العالمين حمد الشاكر الحمد الناعم الحمد يوفي نعمه ويكافئ مجيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتنقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا ذنوبنا لي ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك عملا صالحا ونسألك دينا قيما ونسألك خيرا كثيرا ونسألك العفو والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغناء عن الناس اللهم ربنا تقبل منا وضوءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا تسبيحنا تهليلنا قراءتنا تخشعنا وتعبدنا تضرعنا تمن تقصرنا يا الله يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد أن أداء فرض شهر رمضان حديث سنة فرضا لله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد أن أداء فرض شهر رمضان حديث سنة فرضا لله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد أن أداء فرض شهر رمضان حديث سنة فرضا لله تعالى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد
الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله